السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي قناة الحياة مدرسة، سواء في اليوتيوب أو الفيسبوك. هذه الحلقة الثانية في قانون الميزانية، واللي غنشوفو فيها النظريات الاقتصادية في هذا القانون. ممكن نشوفوهم كاملين وممكن نشوفو غير شي وحدين، هادشي غير على حساب الوقيته. ايوا قبل ما نبداو تفاعلوا مع الفيديوهات ديالي بلايك وتعليق، وما تنسوش توركوا على ديك البوطونة الحمراء وتخدم تا داك السرسال. المهم طلبتي الاعزاء، انا غنحاول ما امكن نوضح هاد النظريات ونلخصهم، وغنبداو بالنظرية الخلدونية. هاد النظرية كانت في القرن 14 ما بين 1350 ميلادية و 1400 ميلادية، ومن رواد النظرية الخلدونية سي بن خلدون. راه باينة هي من السمية ديال النظرية. هاد بن خلدون تيربط الضريبة والأهمية ديالها بالطبيعة ديال الدولة والقوة ديالها ولا الضعف ديالها، وتيقول الطريق ديال الدولة، وتنقصدو بالطريق ديال الدولة دوك المراحل اللي تدوز منهم الدولة واللي تنقروهم ديما في الخط الزمني ديال شي دولة، اللي هما مرحلة النمو ومرحلة القوة أولا الازدهار ومرحلة الضعف. بلا ما نشرح هاد المراحل غيكون كلشي عارفهم. المهم الطريق ديال الدولة أولا المسار ديالها تيربطو بن خلدون بالضريبة اللي تتفرضها الدولة والحجم ديالها، يعني القيمة ديال هاد الضريبة. وغندوزو دابا للنظرية الثانية اللي هما الميركانتيون. الميركانتيون كاينين في القرن 17 حتى لبداية القرن 18. هاد النظرية تتركز على المعادن النفيسة بحال الذهب والفضة كمصدر للثروة ديال الدولة. يعني الدولة خاصها تعتمد غير على هاد المعادن إلا بغات تكون ثرية، يكون عندها فلوس. والنظرية الثالثة هما الفيزيقراطيون اللي كاينين في القرن 18، وكيني هو واحد من الرواد ديال هاد النظرية. هاد النظرية راه دغيا غتفهموها، حنا غندوزو عليها دغيا كيما دزنا على دوك النظريات الاخرين. هاد النظرية تتقول الدولة لا بغات تكون ثرية خصها تركز غير على الفلاحة وتعطي الأولوية لتشييد التجارة البحرية والمقاولة. يعني الدولة تقدي المرصات وتعاون الناس يقادو المقاولات. ودابا غنهضرو على النظرية الرابعة اللي هما الكلاسيكيون أو الليبراليون، اللي تيرجع التاريخ ديالهم للقرن 18 حتى البداية ديال القرن 19. ومن الرواد ديال هاد النظرية داك الاقتصادي آدم سميث، اللي غتكون عقلتو عليه في مادة المدخل لدراسة الاقتصاد والتدبير. هاد السيهم آدم سميث تيقول خاص الدولة تخلي المواطنين ديالها يقلبو غير على مصلحتهم الخاصة عوض المصلحة العامة في السوق، حيت هاد الطريقة هي أحسن طريقة باش تحقق السعادة والرخاء والرفاهية الجماعية. وتيقول الدولة خاصها غير تكتفي غير بالوظائف الملكية بحال العسكر الدفاع والبوليس والعدالة والقضاء والإدارة. بمعنى آخر تيقول
تحقيق المصلحة الخاصة راه تدينا نيشان لتحقيق المصلحة العامة. وندوزو للنظرية الخامسة اللي هما الماركسيون. وهاد النظرية كاينة في القرن 19 ومن الرواد ديالها باين شنو غيكون هو كارل ماركس. هاد السي ماركس باينة تينتقد كلشي بحال فيه شي فيس ما مزيرش. ماركس فات لينا قرينا عليه باللي هو بغى النظام الاشتراكي وما بغاش النظام الرأسمالي. والنظام الاشتراكي اسمحوا لي لا غلط. والنظام الاشتراكي بغى وسائل الانتاج في يد الشعب كامل، ماشي طبقة اجتماعية دون أخرى. المهم سي ماركس قال ليك سيادنا خاص الدولة ما تعتمدش على الادخار الفردي اللي قالو آدم سميث والبيروقراطية والجهاز القمعي والنفقات العمومية باش تحقق الربح، حيت هادشي غير غيزيد الفلوس للطبقة البورجوازية ويزيد يعمق الفقر في الطبقة العمالية. المهم طلبة الأعزاء غنوقفو هنا حتى الحلقة الماجية ونكمل دوك الربعة النظريات اللي بقاو. واسمحوا لنا على الصوت لا كان هكا راه مكاينينش الوسائل ديال المونتاج، حنا راه غير خدامين وصافي. المهم نوصل الفكرة. يلا السلام عليكم، نشوفكم في الحلقة الجاية. وما تنسوش تفاعلوا مع الفيديوهات ديالي وبارطاجيوهم مع صحابك. يلا الله يعاونكم.